مش بالذمة ده أحلى لون للتشيكن ستريبس، طالعة مقرمشة وطرية من جوه تجنن. هنعمل لها تتبيلة هتخليها فيري جوسي من جوه. نحط لها لبن رايب وهنتبلها بشوية هوت صوص، ملح وفلفل وشوية زعتر، وهنسيبها شوية في التتبيلة دي 3-4 ساعات. بعد كده عندنا طبق هنحط فيه دقيق وهنحط لها توابل برضو، هكتبها لكم تحت في الكابشن، وشوية بيكنج باودر. والطبق التاني هنحط فيه بيضتين وهنضربهم كويس قوي. كده احنا جاهزين علشان نبتدي نحمر التشيكن ستريبس. هنحطها الاول في الدقيق، هننزلها في البيض وهننزلها تاني في الدقيق، وهنفضل ننفضها كده من الدقيق كويس قوي لحد ما تعمل زي ما انتم شايفين، تبقى مكرمشه كده، تعمل لايرز كده. هننزلها على طول في الزيت وهنقليها، وده شكلها وقرمشتها مش عايزه اقول لكم قد ايه حلوه وسهله، وبتاخدش نص ساعه. هنعمل لها بقى صوص وهنقطع لها خس، وهنعمل ساندوتش خطير. الصوص عبارة عن مايونيز وكاتشب ومستردة وشوية خيار مخلل متقطعين صغير. ودلوقتي ده شكل الساندويتش، ومش عايزة اقول لكم حلاوته، يجنن، مقرمش، طعمه خطير، لازم تجربوه. بالهنا والشفا.